هانتوما خوتي خواتاتي، ها هي الوصفه راه ساهله، كتوجد بسرعه قياسيه، وغتنفعك انت ووليداتك، وتقدروا تعطيوها للوليدات الرضع، الاطفال الرضع ابتداء من الشهر التاسع يقدروا ياخذوا هذه الوصفه. كنعرفوا ان مجموعه ديال الوليدات كيعانيوا من هذيك الحساسيه اللي كيكونوا الجعابي ديال الصدر ديال الريه ديالهم عامرين. هذه راه غادي تنفعهم بزاف، راه كتنفع الكبار والصغار، ونتمنى تجربوها. وما تنساونيش من لي لايك والاشتراك في القناه، ونتمنىكم تبارطاجيو هذا لا فيديو باش تعم الفائده. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى من الله تكونوا بالف خير. سمحوا لي حيت تعطلت عليكم، الظروف خارجه عن الاراده ديالي، كان جاني هاد لاكريب وهداك الشيء علاش تعطلت. اليوم جيت معكم بواحد الوصفه اللي زوينه الصراحه، جربناها وصدقات معنا بزاف. ها هي يلا سالات، وملي عطات واحد النتيجه جد فعاله قلت ضروري ما نشاركها مع خوتي وخواتاتي باش تعم الفائده، وان شاء الله يجيب الشفاء لكل شيء. الموضوع ديال اليوم هو الكحبه او السعال، كيف كان نقولوا ليه باللغه العربيه، اللي كيعاني منها الكبير والصغير. كي كتعرفوا زيت العود او زيت البلديه راه غني عن التعريف، غني بالمنافع ديالو التي لا تعد ولا تحصى. والثومه راه هي اونتيبيوتيك وعندها بزاف ديال المزايا. وهنايا الجديد في هذه الوصفه هو المعدنوس ومن لا يعرفه كيتباع عندنا في المغرب بثمن هزيل، يعني 50 سنتيم كتجيب لك قبطه قداش هي. والمشكله اننا ما كنعرفوش المنافع ديالو الكثيره، اللي هو كيصلح كيقدر يعالج لينا الكلاوي بواحد النسبه ديال 100%، كيجدد لينا الخلايا والقنوات ديال الكليتين. راه غادي نشارك معكم واحد لا فيديو. وهنا عندي السكر كلاصي، واللي كان متوفر عنده العسل الحر ممكن يستعملوا من الاحسن. كندوزو كنشعلو النار بحال هكا، كناخذوا واحد كاسرونه او طنجره صغيره اللي عندكم، كنضيفوا ليها 2 كويسات ديال الماء تقريبا بهذا الحجم. وكناخذوا هاد الفصيصات ديال الثومه، هما كنضيفوهم 1 2 3 4 هما 5. اللي بغى واحد الكميه كثيره يضاعف المقادير. هانتوما انا عطيتكم الكميه ديال 5 ديال الفصيصات ديال الثومه، واللي بغى يدير كميه اكثر راها ما كتخسر ما حتى شي حاجه، كتبقى معاك مده طويله، والنتيجه ديالها راه فعاله سبحان الله. كناخذوا هاد شويه ديال المعدنوس كنغسلوه مزيان وكنضيفوه صافي، كنحركوه هكا صافي، وكنغطيوها كنخليوها تقريبا واحد ربع ساعه على ما طابت لينا هذيك الثومه مزيان كتذوب كتولي بحال المخ. وهذيك الساعه غادي نكمل معكم الوصفه اللي هي جد فعاله. الكحبه او السعال كتنقي الصدر، كتخويوه من النهار الاول، غادي تشوفوا اشنو غادي تبقاو تلوحوا من الصدر ديالكم. راه واحد النتيجه كتعطي فعاله، وغتشوفوا النتيجه من النهار الاول. نتمنى تجربوا هذه الوصفه وتداوموا عليها، لان ماشي ديريها نهار ولا يومين وتقولي لا ما نجحتش معايا، ضروري من الاستمرار. هانتوما البنات كي كتشاهدوا، ها هو المعدنوس راه طاب، وهانتوما الثومه، هانتوما كي غنمسوها ها هي كتحليكم هذيك القشره ديالها، غادي تعرفوها بانها طابت. في هذا الاثناء غادي نطفيو عليها النار ونخليوها تبرد شويه، وغادي نكمل معكم الطريقه باذن الله. راه غير كنمسوها صافي كتحل معانا ببساطه. هانتوما راه سبحان الله
راها بحال المخ، والمنافع ديالها راه لا تعد ولا تحصى البنات. راه غزاله هاد الوصفه، راه ما تبقاوش تعانيو من الكحبه وغتخرجوا اي حاجه في الصدر ديالكم. هنا في هاد الاثناء غادي نضيف الزيت العود، ندير واحد النار هادئه قليله بزاف، قليله صافي. وكنضيفوا هاد الزويته ديال العود، هانتوما كي شفتوا انا درت هنا كويس، غير كندفيوها ما نسخنوهاش، حيت كنعرفوا الزيت العود لا سخن راه ما كيبقى فيه والو. صافي. وكنضيف واحد معلقه تقريبا كبيره ديال هذا صافي. وغادي نمعكو هادو باش غنحصلوا على واحد السيرو. المهم هاد الثومه والمعدنوس نطفي بلاتي تنمعكهم مزيان، عاد ندفيهم. كنمعكوهم هانتوما، كناخذوا الثومه هانتوما راه كتمسوها كتبعكم. والله البنات الا تخرج ليكم العش كاع اللي في الصدر. هانتوما راه كنمعكوهم حتى كينسجموا مع بعضياتهم، وغير كندفيوهم. ومع هذاك السكر ديال الكلاص اللي ضفت، راه كتعرفوا راه السكر كيطلق لينا الماء وكيعود عندنا هنا بحال واحد السيرو سائل. كيفيه الاستعمال كتستعملوه صافي. في هذه الاثناء انا نطفي. هانتوما كيفاش كلها عندنا. اقسم بالله العلي العظيم راه كتجربوها من النهار الاول، راه كيبدا كيخوى ليكم الصدر ديالكم. كتاخذوا معلقه على الريق مع الصباح، ومعلقه مع الليل قبل من العشاء. هانتوما ها الدليل ياك، هي هذه يلاه كملات وعطات نتيجه جد فعاله، وبغيت نشاركها معكم. ما تنساونيش من لي لايك ومن الاشتراك في القناه، وشكرا لكم كاملين. هانتوما خوتي خواتاتي، ها هي الوصفه راه ساهله، كتوجد بسرعه قياسيه، وغتنفعك انت ووليداتك. وتقدروا تعطيوها للوليدات الرضع، الاطفال الرضع ابتداء من الشهر التاسع يقدروا ياخذوا هذه الوصفه. كنعرفوا ان مجموعه ديال الوليدات كيعانيوا من هذيك الحساسيه اللي كيكونوا الجعابي ديال الصدر ديال الريه ديالهم عامرين. هذه راه غادي تنفعهم بزاف، راه كتنفع الكبار والصغار. ونتمنى تجربوها، وما تنساونيش من لي لايك والاشتراك في القناه. ونتمنىكم تبارطاجيو هذا لا فيديو باش تعم الفائده. وصفه سهله سهله سهله. شكرا لكم، غون بيزو.